مرحبا، اليوم بدنا نعمل مع بعض وصفة المخلل وبطريقة سهلة وكتير بسيطة بتنفع مع كل أنواع المخللات اللي بنرغب نعملها. وبفيديو اليوم رح نعمل مخلل الخيار المقرمش وبنتيجة مضمونة 100% إن شاء الله. مخلل الخيار مرغوب كتير ومحبب عند الجميع، وبيلبق مع كتير من الأكلات الطيبة مثل الشاورما والمشاوي بأنواعها والفتات وكمان المتبلات على اختلاف مسمياتها وخصوصا الحمص. لهيك خلينا نروح مع بعض ونشوف شو محتاجة وصفتنا من مكونات ومقادير. محتاجين الخيار، ملح خشن ويفضل يكون ملح بحر وخالي من اليود، سكر، وآخر شي خل أبيض. بالبداية محتاجين نعمل محلول الملحي اللي بنخلل فيه الخيار، ورح استخدم كوب المقاس لحتى تكون المعايير عندكم واضحة. أول شي لكل كاسة مي محتاجين معلقة كبيرة من الملح الخشن ومعلقة صغيرة من السكر، ولكل لتر من المي محتاجين كوب من الخل الأبيض. واللتر مثل ما بنعرف فيه 4 كاسات من المي، يعني محتاجين لكل 4 كاسات من المي مثل ما هلأ عم بستخدم 4 معالق كبيرة من الملح و4 معالق صغيرة من السكر، يعني بمعدل معلقتين كبار وكوب من الخل. فمثل ما شفتوا أنا استخدمت 4 كاسات من المي، منضيف لهم كوب من الخل الأبيض بهالشكل. طبعا أنا المي عندي معقمة فما احتجت إني اغليها وبردها، مباشرة استخدمتها. وبدنا 4 معالق كبيرة من الملح الخشن، مثل ما ملاحظين ملح بحر خشن خالي من اليود، لأنه اليود بيهري المخلل وما بيخليه عم بيقرش لفترة طويلة، فبنستخدم ملح البحر أو ملح الإنجليزي بسموه. فمحتاجين 4 معالق كبار من الملح بمعدل معلقة كبيرة لكل كاسة مي. وبدنا 4 معالق صغيرة من السكر، يعني بمعدل معلقتين كبار. بتمنى تكون الصورة وضحت. منحرك كتير منيح ليختلط كل هالمكونات مع بعضها، ونحصل على محلول ملحي مركز نقدر نستخدمه لكل أنواع المخللات اللي بنرغب نعملها. هلأ بالنسبة للخيار يفضل يكون حجم صغير مثل هيك لحتى نحصل على نتيجة غير شكل، ويفضل يكون فريش يعني ما يكون دبلان حتى نحصل بالنهاية على مخلل مقرمش. أول شي منحضر القطرميز اللي نستخدمه، ومنجيب عود ثقاب أو شوكة صغيرة، ومنحاول نعمل ثقوب يعني بمعدل 2 بكل حبة خيار بهالشكل من فوق ومن تحت. ومثل ما ملاحظين ما في داعي نقص الخيارة من فوق ومن تحت، نتركها مثل ما هي لحتى ما تنهرى معنا وتبقى مقرمشة لأطول فترة ممكنة. وعملية التثقيب هاي بتساعد المحلول الملحي يدخل بقلب الخيار ويستوي ويكتسب النكهة الحامضة يلي نحنا منحبها بالمخلل. ومنكمل على نفس الطريقة لحتى نعبي القطرميز. طبعا فينا نضيف قرون من الفلفل الحار تعطي المخلل نكهة كتير طيبة وبنفس الوقت حدودية بتجنن. وفيكن تقيموا البزر إذا ما بتحبوا الحد يكون ظاهر. وسبحان الله المخلل مو بس إنه بيفتح الشهية وطيب مع الأكل، بيقولوا إنه هو مصدر جيد للفيتامينات، لأنه المحلول الملحي اللي فيه بيقلل من المي الموجودة بالخضرة، وبالتالي بيزيد تركيز الفيتامينات اللي فيه. وحتى لما بنشرب عصير المخلل وخصوصي مخلل اللفت والشوندر، هذا العصير بيساعد على التقليل من تشنجات وتقلصات العضلات. فسبحان الله يعني ما في شي عن عبس، كل شي فائدة. وهلأ مثل ما لاحظتوا منهز القطرميز لحتى نخلي فيه مجال أكتر، منعبي حسب ما بيستوعب معنا. وهلأ صار وقت التوم.
ممكن نحطهم حبات صحيحة، ممكن نعملهم شرايح، ممكن نهرسهم مثل ما أنا عملت. التوم بيعطي نكهة كتير طيبة، واللي ما بيحب هذا خيار شخصي، ممكن تستغنوا عنه ما في مشكلة. بس عن جد بيعطي نكهة ولا أطيب للمخلل، وخاصة مخلل الخيار. وآخر شي منختم بالمحلول الملحي، منصبه لحتى نغمر كل الأطرميز مثل ما شايفين. بنتأكد انه كل الخيارات مغمورين بهالشكل. منغلفهم بالنايلون بهالشكل لحتى نمنع عنهم الهواء كتير منيح. وطبعا اللي عنده أطرميز ضغط بيستغني عن هالخطوة، ما في داعي. بس اللي عنده أطرميز عادي لازم نحط ورقة نايلون لحتى نمنع دخول الهواء عليهم، لحتى نحصل بالنهاية على النتيجة اللي نحن بنرغبها، وهو مخلل مقرمش وغير شكل. بنسكرها كتير منيح ومنحط عليها الغطا، بنحكم إغلاقه بهالشكل. منهزه بهالشكل لحتى نضمن توزيع الثوم بكل الأطرميز بالتساوي. ولاحظوا كيف ولا نقطة مي عم تنزل معنا، هذا دليل انه محكم اغلاقه. ومنقلبه بهالشكل لحتى نضمن عدم وجود الهواء فيه. وهذا الأطرميز الثاني اللي عملته. وهون حطيت الفلفل، قطعته شرايح، يعني فيكن تتركوه كامل او تقطعوه شرايح، هيك تظهر الحدودية فيه اكتر. نغمره بالمي بعد ما منضيف حبات الثوم. طبعا فيكم تستخدموا اي نوع خضرة بتحبوا تعملوها بنفس الطريقة، بنفس الاسلوب، بنفس المعيار. وفيكم تضيفوا الاضافات اللي بتحبوها، كزبرة يابسة، حب كامل، في ناس بيحطوا حبوب من الفلفل الاسود كامل، في ناس بيحطوا حبات من الحصرم. يعني هذا بيرجع لإلكم، والخيار مفتوح قدامكم تتفننوا حسب نوع البهارات والمطيبات اللي بتحبوا تضيفوها. ونفس الشي منهزه لنضمن توزيع الثوم فيه. بنقلبه بنتركهم يعني بحدود 4-5 ساعات بس لنضمن انه ما فيهم اي هواء. وبعدين بنقلبهم، نتركهم بمكان دافي او بحرارة المطبخ لمدة اسبوعين. وهذا شكلهم بعد اسبوعين. شايفين كيف لونهم بشهي اشقر. طبعا اول اطرميز استهلكناه كتير كان طيب، وهلأ رح افتح الاطرميز قدامكم. لاحظوا ما في اي ضغط، فتحته قمت النايلون وما طلع معي اي صوت، هذا دليل انه شغلنا صح. وهلأ بتشوفوا النتيجة اللي رح نحصل عليها. طبعا الريحة مو معقول، ريحة الثوم، ريحة الفلفل بتشهي القلب. الطعمة ولا أطيب، درجة الحموضة والملوحة بتشهي القرشة مثل ما سمعتوا. فيها حدودية خفيفة، عن جد نتيجة ولا أطيب. وطبعا لما بدنا نجي نسكب المخلل لازم نستخدم ملقط لحتى يعيش معنا الأطرميز مدة أطول.
شايفين؟ بنطلعهم بالملقط حسب الكمية اللي محتاجينها. شايفين لونهم شو حلو؟ الثوم عطاهن نكهة ولا أطيب، بنصحكن تجربوها بالثوم، كتير طيبة. شوفوا هاللون ما أجمله عن جد، ولا الجاهز. هيك المخلل بيكون، وهيك لازم يكون لونه وقوامه. يعني لما نمسك المخللة ونقسمها لازم نسمع هالطقة. وهلا بدي فرجيكم لون المي قديش صافي، ما في اي عكر ولا اي مادة بيضة ولا كمخة. هيك لازم يكون. وطبعا بمجرد ما نفتح القطرميز لازم نحطه بالبراد لحين انتهائه، لحتى ما تتكون مادة بيضة على الوش، وحتى يعني يبقى معنا وقت أطول. طيب كتير مع كل شي، وخصوصا مع الحمص مثل ما ملاحظين. هاي كانت وصفتنا لليوم، بتمنى تكون عجبتكم، وبتمنى انكم تجربوها وتستمتعوا بأطيب مخلل ممكن تعملوه بالبيت بنتيجة مضمونة 100% إن شاء الله. وكل الشكر لكل اللي عم بيطبقوا الوصفات ويبعتوا لي الصور الحلوة والكلمات الأحلى. بتمنى أكون عند حسن ظن الجميع. ما تنسوني من اللايك والسبسكرايب إذا عم تحضروني لأول مرة، وتضغطوا زر الجرس ليصلكم كل شي جديد رح نزله إن شاء الله. باي باي.